تعالوا بقى مع بعضينا نشوف الكيس الجميلة دي. 42 years old man has mild fever. يعني تخيلوا كده معايا واحد سنه 42 عنده شوية فيفر ونون برودكتيف كوف. يعني weak vision، بدأ الفيجن بتاعه يضطرب. painful joints and nodular erythema، حاجات تلخبط مش كده؟ on multiple sites في البودي بتاعه for the past 2 weeks. يعني الراجل 2 weeks الامور يعني mild fever ونون برودكتيف كاف، يعني في بروسيس حاصله في اللنج، ما هياش انفكشن غالبا بالصوره التقليديه الا كان لقيناها برودكتيف، ولكن حاجه بروسيس ممكن تبقى فايبروزيس، ممكن انفلتريشن، ممكن اي شيء. ويك فيجن بدا، painful joints ونودولار اريثيما على السكين، لازم قوي السكين بنشوفه on multiple sites for the past 2 weeks. He has 5-year history of smoking and reports general good health before this episode. يعني الراجل بقى له 5 سنين بيشرب سجاير، وطبعا طبعا اي حاجه في اللنج نفكر في السجاير تكون ليها علاقه. Pulmonary function tests show restrictive pattern. يعني احنا هنا مش بنتكلم على obstructive disease مثلا related. طبعا السجاير محتاجه مده اطول، بس في عيانين بيبقى عندهم مثلا الفا 1 انتي تريبسين ديفيشنسي، ممكن دول في فتره وجيزه يبداوا اعراض سي او بي دي من السجاير. ولكن هنا ما هياش obstructive pattern، ما هياش forced expiratory volume 1، لا ده الفيتال كاباسيتي كلها قليله، حاجه اللي هي restrictive pattern في اللنج مش obstructive. فممكن تبقى بسبب interstitial infiltration، fibrosis الى اخره، كل دي تدي restrictive pattern. laboratory tests reveal blood eosinophilia. بدأنا بقى ندخل في احتمالات الحاجات الالرجيك شويه او الاميون او كده. hypercalcemia and hypercalciuria، كمان الكالسيوم عالي. chest x-ray shows bilateral hilar adenopathy. دي كلمة اللي هي الخلاصة، إن نلاقي bilateral hilar adenopathy. What is the most likely diagnosis؟ طبعا شوفوا حالة زي كده لازم أفكر في systemic disease، يعني لازم أربط الأمور دي مع بعضها، لأن احتمال إن كل ده يحصل مع بعض صعب شوية. فحاجه تربطهم. ايه اللي يربط لي بايلاترال هايلاند ادينوباثي؟ دي دايما من الحاجات اللي افكر فيها اللي ممكن تعملها. في حاجات كتيره تعملها، ممكن تبركلوزس، ممكن مالجنانسي، ممكن ساركويدوزس. طيب التي بي از ريلاتيفلي يعني ما جابش هو سيره توبركلين تيست ولا اي حاجه، واتس ريلاتيفلي رير دلوقتي، فما فيش حاجه تخليني ان انا اقول ده اتجاه يبقى توبركلوزس. بالذات الايسينوفيليا دي تمشي مع حاجه اميون. واحد يقول لي طب ممكن كانسر. تعالوا نشوف احتمالات الكانسر. الكانسر عشان يعمل ريستريكتيف باترن في اللنج ده لازم انفلتريتنج التو لانجز بدرجه رهيبه، يعني وبالتالي حالته كانت هتبقى يعني ماتش مور سيريس، ان ده يعني مهمل لدرجه ان اللنج انفلتريت بدرجه ميتاستاسيس او غيره، لدرجه ان هي عامله ريستريكتيف باترن. ده معناها ديفاستيتنج كانسر ديسيمينيتنج، مش هيبقى يجي بالبساطه دي، كان يبقى فيه لوس اوف ويت جامد جدا، انيميا شديده جدا. والايسينوفيليا برضو مش ماشيه، دي ماشيه مع حاجه اميون. ايه الحاجه اللي في الحاجات الاميون اللي هي معاها بايلاترال هايلر ليمفادينوباثي، ومعاها irritation من الانفلتريشن نون برودكتيف كاف، ونودولار اريثيما في السكين غالبا بتيجي على الشينوفتيبيا اللي هي اريثيما نودوزا دي. الصوره دي كلها تمشي على طول يوم ما الاقيها. وهايبر كالسيميا تمشي دي مع الكونديشن المشهوره اللي هي الساركويدوزس. ليه بقى؟ واحد يقول لي طب ايه علاقه الساركويدوزس بالكالسيوم؟ الساركويدوزس من الديفرنشال دايجنوزس الكرونيك جرانيولوماز عامه، زي اللي بتعمل بايلاترال ليمف نود انفلتريشن في الانترستيشن بتاع اللنج وحوالين القلب، تعمل ريستريكتيف باترن. ايسينوفيليا معاها بتعمل سكين ليجن اريتيما نودوزا مشهوره جدا معاها، واريتيشن تعمل لي من الانفلتريشن نون برودكتيف كاف، وكجرانيولوماتس ديس اوردر رياكشن من البودي بيبقى شويه في فيفر. ايسينوفيليا برضه ريكوجنايزد معاها.
كجرانيولوماتس ديس اوردر. لكن الكالسيوم بقى طب بيعلى ليه؟ لان كثير من هذه الجرانيولوماز بتصنع 125 فيتامين دي، وده ريلاتيفلي مش بتقدر تصنع الجرانيولوماز، ما بتقدرش تصنع حاجه، بتصنع 125 فيتامين دي يقوم يعلي لي الايه السيرم كالسيوم. ما بتصنعش باراثرمون، بتصنع فيتامين دي يقوم يعلي السيرم ايه كالسيوم. فيوم ما الاقي بايلاترال هايلر ليمفادينوباثي فعيان عندها مايلد فيفر وانفلتريتيف تايب اوف كوف اللي هو نون برودكتيف ومعاها جوينت بينز، دي تمشي مع حاجه سيستميك ديس اوردر دي جرانيولوماتس ديس اوردر، وسكين نودولار اريثيما زي اريثيما نودوذا، ريستريكتيف باترن، هايبر كالسيميا، كل دي وطبعا الكالسيوم بينزل في اليورين فبيبقى في هايبر كالسيميا، كل دي تصب في تشخيص الايه الساركويدوزس. فانا هنا بكررها this is a typical case of sarcoidosis. هي ريلاتيفلي الحاجه الوحيده اللي هي ما اقدرش اقول ان هي اللي هي ان احنا ميل بنتكلم في راجل، هي كتير من الحالات تيجي في ميلز، ولكن في الاثنين ممكن تيجي اهو. lung cancer قلنا unlikely for several reasons including الايج young كان حاجه و40، الثاني بيبقى older age، الهيستوري بتاعه، الكلينيكال مانيفستيشن، وشفنا الصوره كلها دي مش بتاعه ايه لانج كانسر، والشيست اكس راي اهي دي بايلاترال ليمف نود كده اهوت، دي بتاعه مين الساركويدوزس. وممكن يبقى في انترستيشيال انفلتريتس في حتت مختلفه تعمل ريستريكتيف هايبوفنتيليشن. ودي صوره سكين ليجن من حاله ساركويدوزس اريثيما ايه نودوزا اللي بتيجي ايه في الشينوفتيبيا في اكتر من مكان اهي واضح ايه اريثيماتس نودولار ايه ليجنز في الجلد. فالحاجه اللي تيجي بشويه فيفر وارثرالجيا وايسينوفيليا نمشي مع حاجات الاميون والكولاجين ديزيزز والحته دي شويه، ولكن الهايلر ليمف نودز بتوجهنا للساركويدوزس. السكين ليجن اللي موجود ده ايه بيقول لي ايه بيديني تاكيد اكتر ان دي حاله ايه ساركويدوزس. والى اللقاء مع السؤال القادم.